تخيل تاكل كريب في الدايت وتخس. يعني قطعه الكريب الواحده دي هتشبعك من 6 ل 7 ساعات بدون اي مبالغه، بتلكم وتقفل المعده لساعات طويله جدا. وجبه خطيره بسعرات حراريه خياليه، هتاكليها في الغداء ومش هتتعشي من كتر ما انت حاسه بالشبع. جربوا يا جماعه واحكموا انتم بنفسكم، وما تنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. تعالوا نجهز اول حاجه الحشوه بتاعت الكريب. اول حاجه طبعا انا هستخدم فراخ. معايا كده صدر فرخه انا مقطعاه خلاص كده مجهزاه، هو بس محتاج يتبل. طبعا ملح وفلفل، كاري، بحب جدا الكاري انا في الفراخ، بابريكا، تمام. واخر حاجه بقى خل، برضو بكتر في الخل عشان ريحه الزفاره. هي دي بالنسبه لي التتبيله الرسميه للفراخ. ممكن تسيبيها يعني في التلاجة كده شويه عشان تتشرب التتبيله بتاعتك. يلا بينا بقى نجهز مع بعض عجينه الكريب. اول حاجه هنزل بيها بيضه، طبعا ملح وفلفل، ممكن كمان رشه من الخل. الدقيق اللي هستخدمه معاكم يا جماعه النهارده هو دقيق القمح الكامل، طبعا بتاع شركه سنبله الفرات. وطبعا الناس اللي عايزه بدائل لدقيق القمح الكامل كملوا معايا الفيديو، هتسمعوا بدائل كتيره جدا. مش هنسى كمان الناس اللي عندها حساسيه من الجلوتين، وهقول لكم ايه البدائل المناسبه ليكم، فكملوا معايا الفيديو علشان تستفيدوا. هاخد كده معايا النص كوب معياري، هنزل فيه بالدقيق الاول، بس ادي البيض تقليبه، بعد كده هنزل عليه بالدقيق. والعجن عايزه تستخدمي فيه لبن ماشي، عايزه تستخدمي فيه ميه ماشي، انا دايما بتكون وصفاتي اقتصاديه فهستخدم ميه. تنزلي كده بالميه بالنص كوب معياري، ميه عاديه من الحنفيه، ننزل بيها تدريجي مع التقليب لغايه لما نوصل لقوام كريب. نقول بقى ايه البدائل اللي تنفع بديل لدقيق القمح الكامل. ينفع دقيق شوفان، ينفع دقيق شعير. بالنسبه للناس اللي عندها حساسيه من الجلوتين ينفع تستخدموا دقيق ذره، ينفع دقيق حمص، وينفع دقيق رز. وسبق وعملت معاكم قبل كده عيش الكريب ده تقريبا بكل الانواع دي، بدقيق الرز، بدقيق الحمص، وكمان بدقيق الذره. لسه العجينه تقيله كده، انا استخدمت كل النص كوب معياري ميه. حاسه انها ممكن تحتاج حوالي معلقه كمان زياده ميه على النص كوب معياري. كده انا شايفه القوام ده حلو قوي. تعالوا كده نشوف القوام بمعلقه يعني بشكل اوضح ليكم اهو. اتقل سنه بس من الميه، لكن لا يكون بقى خفيف جدا عن كده ولا تقيل عن كده. هشتغل بيها دلوقتي حالا، لانك لو سبتي عجينه الكريب بتريح هتتقل، لان ده مش دقيق ابيض، ده دقيق فيه رده. كده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار، لازم تكون طبعا طاسه غير لاصقه. هدهنها مسحه زيت حلوه قوي في البدايه. الطاسه لازم تبتدي تسخن قبل ما تنزلي فيها بالكريب، ده الافضل. يعني هقلب الكريب بالشكل ده، وبعدين انزل بكميه مناسبه لحجم الطاسه بتاعي. بسم الله اهو، وزعي بسرعه زي الفل. درجه الحراره طبعا بتكون يعني متوسطه، ولا هاديه جدا ولا عاليه جدا. اول ما يبتدي يفك من جوانب الطاسه ابتدي اقلبيه انت على الوش التاني، واعتبري اول كريبايه دي بالنسبه لك يعني دليل ليكي هل العجينه بتاعتك مظبوطه ولا محتاجه تتظبط من حيث ايه. يعني لو لقيتي الكريبايه سمكها تخين يمكن تكوني انت متقله العجينه اصلا، فخففيها بشويه ميه او حليب. ولو انت مظبطه قوام العجينه يبقى انت حطيتي كميه عجين كتيره في الطاسه، عشان كده طلع السمك بتاعها تخين. فحاولي المره اللي بعديها تظبطي الكميه اللي هتنزلي بيها من العجين في الطاسه. لقيتي بقى الاحتمال التاني ان العجينه بتاعتك خفيفه قوي بتتقطع منك وانت جايه تقلبيها وكده في التسويه، ظبطيها بمعلقه زياده من الدقيق. سهل قوي ان انت تتحكمي فيها، ما تقلقوش يا جماعه. حتى لو اول كريبايه دي كانت بالنسبه لك فشلت، ظبطي في الكميه اللي باقيه، ما تقلقيش. احنا بنتعلم من الغلطات بتاعتنا. ابتدت تفك ازاي شايفين، فاقلبها بقى على الوش التاني. كده انا العجينه بتاعتي ممتازه، لا محتاجه تخف ولا تتقل. خلاص كده يا جماعه الكريبايه دي استوت اهو زي الفل، استوت على الناحيتين، اخدت لون ذهبي. هطلعها واغطيها بفوطه علشان ما تنشفش مني. تعالوا نعمل مع بعض كريبايه كمان نفس الخطوات. هدهنها مسحه زيت ماشي، يعني توزعي بسرعه جدا توزيعه الكريب العاديه. خلاص بسيبها بقى خالص لغايه لما هي تستوي وتفك من جوانب الطاسه. نفس الكلام ده بتعمليه مع اي نوع دقيق من اللي انا قلته لكم. يعني بسم الله ما شاء الله، انا عامله نص كوبايه من الدقيق هتعمل لي تقريبا حوالي 3 كريبات. انا بشوف ناس بتعمل بضايه معاها ربع كوبايه من الدقيق وبتطلعها كريبايه واحده. كمان كده السعرات هتبقى عاليه جدا، يعني انت هتاكلي في كريبايه واحده ربع كوبايه من الدقيق. يا ريت يا جماعه شويه تقدروا المجهود اللي انا بعمله عشانكم. انا بحسب لكم كمان السعرات اللي دلوقتي بقى المعظم بيهتم بيها، فيا ريت تقدروا مجهودي شويه بالتفاعل على الفيديوهات بتاعتي باللايك وبالشير علشان توصل لعدد كبير من الناس كمان وتستفيد منها.
تعالوا بقى نسوي دلوقتي الفراخ. طاسه حاطه فيها معلقه واحده بس من اي ماده دهنيه صحيه، وتسيبي بس الطاسه تسخن في البدايه، بعد كده تنزلي بالفراخ. خلاص كده يا جماعه الفراخ استوت بقت زي العسل وريحتها تجنن، والبابريكا مدياها لون رائع، انا بحب قوي اللون ده. دلوقتي مرحله بقى البطاطس، عشان احس ان انا باكل وجبه مطعم بجد. اخدت بطاطسيه صغيره قطعتها صوابع بالشكل ده، عليها بقى معلقه من الزيت وتقلبيها كده، وعلى الاير فراير، ما عندكش اير فراير يبقى في الفرن، تفضلي تقلبي فيهم على كل وش شويه لغايه لما تستوي وتقرمش معاكي. وده يا جماعه معايا بيكون شكل الكريب. طلع معايا 3 قطع، طبعا انا هاخد كريبايه واحده بس للغدا، ناخدها بالشكل ده. صراحه انا هستخدم صوص انا بحبه قوي، بس هو مش صحي ابدا، مش للدايت يعني. هوزع الفراخ تمام. بعد كده خطوه الموتزاريلا، لازم نحط شويه موتزاريلا يا جماعه، عشان دي اللي هتقفل الكريبايه على بعضها لما تسيح. بالظبط دي حوالي معلقه كبيره مليانه من الجبنه، مش هزود اكتر من كده. اقفلها بالشكل ده مثلث كده كده كده، وتتحط بقى على النار على الناحيتين لغايه لما الكريب من بره ياخد كريسبي كده قرمشه، والجبنه تسيح طبعا. بصوا شكل الكريب عامل ازاي، يجنن، واخد يعني كريسبي من الناحيتين، تحفه. ودي البطاطس كمان بعد ما خلصت مقرمشه وخطيره، بتفضلي وراها كده لغايه لما تاخد الكريسبي والقرمشه اللي انت حباها. طيب هدوق طبعا يا جماعه بقى واقول لكم رايي في العظمه دي. ما شاء الله تحفه، الكريب يجنن والله، تحفه. بالنسبه للسعرات الحراريه في الكريب، الكريبايه ساده يا جماعه هتوصل سعراتها ل 90 سعر حراري تقريبا. اما بالحشوه اللي انا عملتها اللي هي معلقه موتزاريلا مع صدر الفرخه، هتوصل تقريبا ل 450 سعر حراري. سعرات مش عاليه ابدا لوجبه غدا، ومش هتحتاجي جنبها غير طبق من السلطه. رهيبه، وجبه مطاعم، طعمها يجنن، وانسي احساس الملل والزهق في الدايت طول ما انتي بتغيري كده لنفسك في الاكلات، اكل نظيف وصحي، وفي نفس الوقت هتنزلي في الوزن من غير ما تزهقي. جربوا وقولوا لي رايكم. وخليني كده افكركم في نهايه الفيديو، عيش الريف باستخدام دقيق القمح الكامل اللي من غير بيض ولا منتجات البان ومن غير خميره، بيطلع طري وخطير، طعمه احلى من الفطير، وسعرات الرغيف منخفضه جدا لكن في الشبع رهيب. جربوه يا جماعه، الكل اللي ما جربش الوصفه انصحكم تجربوه، هيعجبكم جدا. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.